اهلا اهلا اهلا، ازيكم؟ اليوم الحمد لله ربي خرج عادل امام، اول تصريح ليه، هو ما يتكلمش برشا في الميديا حتى في مصر، وقال ما عندي حتى مشكله، وشنو هي الزوبعه هذه اللي تخلقت والناس تحب تخلق الفتنه؟ مانيش ضد كلام الفنان لطفي العبدلي، وتونس تبقى على راسي وعيني، والفن في تونس والسينما التونسية عندها مكانه خاصه. وقتها نقول لك يا عادل امام، انت زعيم وراجل، كما نحن نقولوا انت بوها. فما حاجة اخرى ربي نحب نرد عليها برشا، كي انا تكلمت قلت تونس ابو الدنيا والسينما التونسية ابو السينما، برشا ولاو يسبوا في الفنانين التوانسة اللي في مصر، وقال لك هاكا جاونا ويستقاتلوا عنا. لا، نحب نقول لكم مع احترامي لهم، الفنانين نتاعنا حتى في مصر وفي فرنسا وعندنا في العالم الكل فنانين متألقين، عندنا حتى في هوليود. نحب نقول لكم مع احترامي للشعب المصري والفن المصري الفن المصري، الفنانين نتاعنا كلهم اللي في مصر من صغيرهم لكبيرهم، اضافه للسينما العربيه. وتحيا تونس، تونس ابو الدنيا ومصر ام الدنيا، والكلنا منظمين. واتس لا لا لا، ما تكرزوش، والباقي كله امورنا به.